سلام البنات، غنتقاسم معكم شنو خديت اليوم من السوبر مارشي. من ليدل. اليوم تقديت من ليدل، ما درت دي بون زافير. انا شنو خديت؟ هذا لولدي دي تيشيرت، هادو جوج لي بول كومسا بحال هكذا، جوج والاخرين جوج. هادو 5 اورو الواحد، يعني 5 اورو 5 اورو 10 يعني. خديت له لعبه ديال شومان دو فير، هذه ديال اللعبه ديال ولا ديال التران كما كيقولوا التران. هذه ب20 اورو خديتها حتى ب20. وخديت له ايروبور، خديت له ايروبور بالافيون ديالو والايروبور. فوالا هادي شحال كدير لايروبور؟ نقول لكم شحال كيدير. لايروبور كيدير 15 اورو. ايروبور هذا 15 اورو في ليدل. خديت هذا الكاسك لبنتي، خديت لها الكاسك كيدير 5 اورو. وخديت ليها وخديت لبنتي الاخرى هاد اللعبه ديال لي فليشات، هادي ب20 اورو اللعبه. من بعد ندوزو لي غاتو. خديت مويلو سيترون، هذا مويلو شوكولا، هذا مويلو شوكولا. خديت لي شوكيت، وهذا تي غاتو. وخديت دي فوندون شوكولا كيعجبوني، خديت 3. فوالا هادو باش ندير بهم الفوندون ولا المويلو سيترون. خديت لا فارين باش ندير بها لي غاتو. حتى هادي خديت مايزينا. خديت لو باخ، هادي زبده مليحه دورسالي وكريستو. خديت زبده الحاج، زبده طبيعيه 500 غرام 500 غرام كيلو الزبده. وهاد الاخر مليحه. خديت لي سومون سورجولي، هاد سومون سورجولي خديت جوج. هادو 10 اورو 10 لا 8 وشي حاجه، يعني 9 اورو الواحد. ولكن رخاصين على من تيكونوا طري. من تيكون طري تيكون غالي بزاف، وانا كيعجبني الطري حسن ما السورجولي. بالحق دابا قلت انا ناخذ سورجولي حسن. بون ما درتش البواسوني. خديت لاباط فيتي، خديت جوج. خديت لاباط بيتزا هكا. خديت دي سومون فيمي حتى هما لقيتهم رخاصين. هادو 200 غرام بشحال 4 اورو الوحده. خديت جوج. خديت له ياغورت هذا وهذا. خديت لي غدام كتعرفوا الفرomage هكا. خديت لي مانطال هذا. خديت زيت لافوكا هذا 5 اورو كيدير. بالحق زيت لافوكا لا هذا خديت شتي يقولوا له طون بالزيت، شي برودوي دو لوكس قالك برودوي دو لوكس جو سي با واش برودوي دو لوكس. ندوقوه ونشوفوه. بالحق خديته هذا ب5 اورو حتى هو غالي. خديت المارون اونتي، وخديت الخبز 4 البيضات 5. خديت الالا مولاتي خديت لو فرامبواز جاي من بلاد يا لالا المغرب مروكو. فوالا نساندو الفلاحه ديالنا. خديت لي ميرتي
هادو جايين من المكسيك ولا جو سي با. بيرو البيرو. وخديت لها الطوماط ديال المغرب ديالي. طوماط الونجي، طوماط سوريز. نشوفو ما كاتبينش فيها. سي كاتبين. ها هو كاتبين، ها هو اوريجين ماروك. ها هو ما بيناش بزاف، ما بيناش مزيان. فوالا اوريجين ماروك ديال لا طوماط الونجي. فوالا خديت جوج، وخديت ماتيشا غراب. خديت لي زيتونات فريش باش نطيبهم. خديت الشامبينيون. خديت سيترون والبوارو لا سوب. خديت لو بريمي داجا برونو. خديت 4 الباكيات سافور دو ريجيون لالا. خديتو باش الطاجين اللحم. خديت 4 باش يكون عندي الغيزيرف. وخديت شوفلاغ، كيعجبني الشوفلاغ هادي طبيعي شوفلاغ. خديت البوتي مارون، خديت 5 نديرهم في لاكاف السوسول باش يبقاو، باش ما يخسروش مع السخونه تيخسروا. دونك في لاكاف ما كيخسروش، كيبقاو. كندير بهم لاسوب. نوريكم لاسوب اللي كندير بالبوتي مارون كتجي يا سلام. خديت لا مايزينا وريتها لكم. خديت 3 ديال الفيلي باش ندير لهم جو دورانج، حقاش ولادي قهروني بالجو دورانج. جو دورانج اللي في لا بوتاي قهروني به. خصهم دائما جو دورانج، وداك لا بوتاي ماشي مزيان، فيه دي كونسيرفاتور وفيه شي حاجات مشتليه. دونك الصحه ديالهم قلت لهم اوكي بغيتو جو دورانج ماشي مشكل. بالحق تعصروا، بالحق انا اللي دابا كنعصروا لهم دائما حتى يولي يعجبهم مزيان. وديك الساعه يولي وين يصايبوه بوحديهم. بالحق دابا راه كندخلوا لهم بشويه باش يولي يعجبهم. فوالا خديت لي زو باش ندير بهم لي غاتو. داكو ضروري خصني نزيد لي زو. وخديت لا مولاتي، خديت لا كليمونتين. منين جاي لا كليمونتين؟ من بركان. من ولاتي نوريكم. انا كنشوف منين جاي هاد الخير. واو الخير د البلاد جاي لالا من المغرب بيان سور. الناصيري كيلومتر 12 غوت مداخ بركان. الالا بركان هاي بركان ماروك. النميرة ديال بلس زائد 212. دائما خصكم دائما كتاخد هذا دائما. لا كليمونتين كاين لي كليمونتين هنا مزيونين، لي كليمونتين كورس كناخذهم مره بالحق غاليين، ولكن كنبغي ناخذ الفلاحه ديال بلادي. فوالا فما كنشوف المغرب كنطير عليه. ما قلتش لكم شنو هذا. خديت اش كيقولوا لي الكرنوط نو اش تيقول هذا وصافي ديال الكسكسو باش ندير به الكسكسو. على لا تنصايب الكسكسو نوريكم شنو.
فوالا. هذا جاي من المغرب، الكليمونتين من المغرب، لا طوماط من المغرب، لا طوماط من المغرب، هيا، والفرomboise من المغرب. عندي 3 من المغرب اليوم، فرحانه بزاف. المغرب جا عندي حتى للدار. الحمد لله الحمد لله. فوالا، ها شنو شريت، قسمت معاكم هذا الشيء. وهذا الشيء كله من ليدل البنات. انا كنت من هادوك اللي كيمشيو دائما الانترمارشي وهذه، لحقاش كان ليدل عنده السمعه ديالو ماشي تلهيت. كيقول لك ليدل عنده داكشي ماشي زوين، داكشي ماشي طبيعي، داكشي كدا. دابا وليت من الرواد ديال ليدل، لحقاش كاينين شي حاجات بالحق اللحام هادي ما تاخدوش، لانه بون ديجا مجيف، ومن بعد ما جاي من شي قنت، من شي عالم اخر. ولكن كانوا كيقولوا كلشي ماشي زوين، كلشي حتى الخضره. لا، الخضره طبيعيه جايه بحال اللي كيشريو انترمارشي، كيشريو ليدل غير هما كينيغوسيو بزاف لي بخي وداكشي، وكينقصوا لي بخي. وغادي هادشي اللي خديت اليوم كامل تبارك الله، ماشي بالالعاب كلشي، باقي ناقصني شي حاجات بالحق. فوالا هادشي اللي خديت اليوم، ماشي زعما. وخديت هادشي كله تقام عليا 199 86. دونك هادي هادي تقامت عليا 200 اورو اليوم. 200 اورو بالحق. خديت لي جوي هما اللي غلاوها. فوالا لي جوي. فوالا شنو خديت. فوالا تبقى على خير. بيزو.